السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا بيكم معايا في فيديو جديد ومعلومة جديدة. والنهاردة معلومتي عن الستانلس ستيل، وازاي ان انا بقى على مدار السنين دي كلها ما استغنتش عن الستانلس ستيل رغم كل الاواني اللي طالعة دي كلها. انا ده ستانلس ستيل الحديث شوية، في ستانلس ستيل تاني اولاني كان معايا ومع ذلك ما استغنتش عن الحلل بتاعته. هوريها لكم كده في الفيديو كده في اخر الفيديو هتشوفوها. الحلل الاولانية اللي هي كانت عليها غطا بايركس. هوريكم كده معايا اول حلة ثانية. انا مثلا معايا الحلل زي كده، ايه مميزاته ان انت بتعملي حاجه فيها سوا ما بتاخدش فيه سوا، دي اول حاجه. وغير كده وكده ان الحاجه اللي بتاخد منك سوا الميزه اللي فيه ان ما بيبخرش الميه بسرعه زي الالومنيوم ما بتتبخر، مهما كان نوع غطاه سواء كان ليه حرف كده او ملهوش ما بيستغناش عن الميه، ما بتخلصيش الميه فيه، ما بتعرفيش تستغني عنه في حكايه السلق، بيبقى حلو جدا. بنصح بيه اي عروسه تجيبه لما كنت جبت كده كام حله مع السيراميك والجرانيت لو هي بتحب السيراميك او الجرانيت او التنتونيوم. ده كويس مش وحش، حلو بتسلقي مكرونه، حلو بتسلقي في حاجه بتاخد سوا. وانا بستخدمه في البصله وكل حاجه، وهتشوفوا فيديوهات ان شاء الله جايه كتير. يعني لما اجي اعمل بصله زي كده بقلب البصله على بعد ما بتسخن كده الحله واحط فيها البصله، بهدي النار شويه. نيجي بعد كده لو انا هسلق مثلا مكرونه ما بتاخدش معايا سوا، مفيش في منك بتقلب كده، هي التقليبه التانيه بتلاقي الموضوع خلص على طول، ما بتاخدش منك سوا خالص. دي حاجه. في حاجه كمان، لو انا مثلا بقلب لسان عصفور او شعريه خلاص حطيت السمنه بتحطي وبتهدي النار، ما بياخدش منك دسامه كتير، متحطيش اي دسم فيه كتير. دي حاجه كمان. يعني بصوا مثلا انا بحط البصل اهوت، ببقى حاطاه على مسخنه الحله وانزل بالبصله بتاعتي بالسمنه وهدي النار شويه. وبعد كده بلاقي لها العين صغيره. مثلا لما اجي مثلا اسلق المكرونه ما بياخدش معايا سوا خالص، من المكرونه ما بتكملش 10 دقايق، كام دقيقه كده، ما فيش 6-7 دقايق. لسان العصفور مثلا لو انا بقلبه عايزه احمره والشعريه بياخد يقضوا بحاجات بسيطه كده من السمنه، بس نهدي النار ونقلب واحده واحده. حاجه كمان ان انا مثلا لو عايزه انا هسلق حاجه تاخد سوا زي الكوارع، ما بتحتاجش ان انا كل شويه اروح ازودها ميه لان بتتبخر في الحلل التانية سواء كان السيراميك او جرانيت. وما انصحش ان حد يسلق كوارع في حد سيراميك او جرانيت لان مع الغليان العظم ده بيجرح الحلل. افضل ان انت تجيبي كام حله ستانلس تبقى عندك متخصصه للحاجات دي، بدل ما تجيبي واحده اللي هي البريستو بتعمل صوت في المطبخ والبخار بيطلع على المطبخ، مش يعني ليها مميزات انها بتسعفك في وقت هتجيبيها بس مش استخدام المستمر في الوقت اللي انت عايزه تسعفي فيه، في عزومه مثلا، في حاجه مستعجله على السريع كده. وكمان الستانلس ستيل حلاوته ان هو مش بيعمل اي رواسب على الاكل. يعني مثلا لو بتعملي صلصه، لو خدت بالك اي طبخ فيه صلصه بتعمليه في الالومنيوم بيحصل ان هو بيطلع الحمضيات بتاعته في قلب الحله وبتاكل في الالومنيوم، تبص تلاقي الحله بتلمع وحدها. دي حاجه كمان، دي عيب بقى في الالومنيوم. وغير بقى ان الضحك وهلك وضحك دراع وكل شويه عايزه دعك بالدراع وبالايد وموال بقى. اما الستانلس ستيل لو انت مهديه النار عمره ما هيتحرق معاكي ولا من تحت ولا من جوه، يعني اهو ما بيتحرقش. طب وانا بقى لو في حاجه مثلا اصفرت مثلا مع الوقت من بره زي كده من جوه بخلوش يتحرق، لان انا بقلب على نار هاديه شويه، هو سريع السخونه. خلاص اول ما يسخن هدي النار. نيجي بقى بعد كده النظافه بقى هتشوفوها معايا في فيديو. انا لما بيكون في حاجه مصفره هتشوفوا ازاي انا بنضفها في الفيديو. ودلوقتي هوريكم الطقم القديم لحد النهارده ما استغنيتش عنه. في حله عاملاها بقلي فيها مثلا، وحله عاملاها زي بخار كده بحط عليها مصفى، لدول اللي لسه قاعدين عندي من وطاسه كده لسه قاعدين عندي من الطقم القديم. انا جبت جرانيت وسيراميك بعد ما جبت الستانلس الاولاني، بس هو ما كانش كانش تقيل زي ده تقيل وجميل وبيحافظ على الحاجه ما بتتحرقش بسرعه. الصناعه غير الصناعه اختلفت، وفي انواع تانية اتقل من كده واتقل، وحسب بقى الاسعار وحسب الماركه اللي بتيجي منها. ده تركي، ده جاي ده تركي ما شاء الله عليه، جميل معايا بقى له معايا دلوقتي 3 سنين وما شاء الله عليه، يعني ما شاء الله ما فيش حاجه من جوه ولا حروق ولا اي حاجه. البركه ان انت تحافظي عليه بان انت بتهدي النار. ما تجيبيش حله صغيره زي كده وتجيبي لي على عين كبيره او العين الاكبر شويه منها، الاكبر خالص لا، تبقى دي على نار صغيره كده. بعد ما بتسخن خلاص انقليها على عين صغيره وقلبي براحتك على نار هاديه. ما اجيبش الحله الكبيره مثلا واحطها على عين صغيره، غير امتى؟ لما الحله كده تغلي تاخد غلوتين على العين الكبيره اروح نقلها على العين الصغيره وموطيه بقى، مفيش بقى بخار بيخرج. اتمنى يكون الفيديو عجبكم، ما بتحتاجيش تزودي ميه يعني، واتمنى انكم تعملوا لايك
وشير، وان شاء الله هتشوف فيديوهات كتير في استخدامي للستانلس ستيل.